الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وهدى للمتقين وهداية للضالين. اللهم إني أسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم، أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم، تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم، وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك، واجمع بيننا وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما، واجعله يا رب روحا لذواتنا من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. وبعد، فإن كان لي من كلمة فهي كلمة تأكيد وكلمة شكر. كلمة تأكيد على عنوان هذه الدورة القصيرة، وهي معالم وسطية الإسلام، لأن تلك الوسطية هي منهج الإسلام، لأنها تعني الاعتدال والتوازن في فهم الإسلام. وقد بينت لبعض الطلاب الذين اجتمعت بهم أن الإنسان عندما يمسك العصا الكبيرة إن أمسكها من الوسط تكون الأمور متزنة، أما إذ أمسك بها من الطرف فقد لا يستطيع حملها. وبينت أن الوسطية بذلك تعني المنهج العدل، والذي يتوافق مع مهمة النبي صلى الله عليه وسلم في قول الله: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لا ينتشر الإسلام أبدا بالفهم السقيم، وإلا سيكون ذلك خطرا على الإسلام وعلى المسلمين، لأن الذي يتشدد في فهمه للإسلام أو يركز على جانب دون جانب هذا يضر بالإسلام ويصور الإسلام، كما قال الشيخ أبي حامد الغزالي رضي الله عنه، وشبه ذلك بمن أمسكوا بفيل مجموعة من العميان، البعض أمسك بخرطوم أو زلمة الفيل، والبعض أمسك بذيل الفيل، والبعض وضع يده على بطن الفيل، فالكل يصور ما شعر به أو ما تحسسه من ذلك الفيل. ولكن الإسلام يعني إسلام شامل لكل الحياة. والله عز وجل قال لنبيه: وما أرسلناك إلا رحمة للمسلمين أم للعالمين؟ للعالمين. وهذه تعني شمولية الإسلام لجميع البشر. وقد ذكرت بعض الأدلة الكثيرة، ومنها حديث رواه البخاري عن أبي جحيفة رضي الله عنه لما آخى النبي صلى الله عليه وسلم بين سلمان وأبي الدرداء، زار سلمان أبا الدرداء فوجد أم الدرداء متبذلة، يعني تلبس ثيابا رسة ولا تهتم بنفسها ولا تتزين، فقال لها: ما شأنك؟ قالت: أخوك أبو الدرداء لا حاجة له في الدنيا. فلما أقبل الليل قام أبو الدرداء ليقيم الليل من أوله، فقال له سلمان: نم، فنام.
ثم قام بعد قليل فقال له نم فنام. ثم لما قرب الفجر وقت السحر قال له سلمان، قال لأبي الدرداء قم الآن، فقام فصليا. ثم قال سلمان لأبي الدرداء إن لربك عليك حقا، إن لربك عليك حقا، ولنفسك عليك حقا، ولأهلك عليك حقا، فأعط كل ذي حق حقه. وتلك هي وسطية الإسلام، الاعتدال في جميع جوانب الإسلام. لا يهتم الإنسان بالجانب الروحي على حساب جانب البدن أو مطالب البدن، لا يهتم بمطالب البدن على حساب مطالب الروح. هناك من الناس لا ينظرون إلى شيء من الإسلام إلا إلى جانب الحدود أو جانب العقوبات، كأن الإسلام ما جاء إلا ليعاقب الناس، كأن الإسلام ما جاء إلا ليعاقب الناس. لو أن الناس طبقت الإسلام الحقيقي الوسطي ما احتاج الناس إلى الحدود ولا احتاجوا إلى العقوبات. لو لم تصدر من الناس تلك المخالفات ما احتاج الناس إلى الحدود. فمن الناس من ينظر إلى الإسلام إلى قضية الحدود فقط، وكأن هذه هي الإسلام. يا أخي، الله عز وجل بين الهدف من بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة، لأن العلم نور والعلم يهدي، أما الجهل فهو ظلام. فبينت من خلال معالم الوسطية فهم النص الديني، من خلال فهم النص الديني القرآن والسنة، من خلال معرفة أساليب العرب في الخطاب، معرفة قواعد العربية وبلاغة العرب. هذا هو الأمر الأول. الأمر الثاني هو عدم الحكم على شيء أو عدم فهم النص بنص جزئي واحد، لا بد من جمع النصوص التي وردت في موضوع ما أو قضية ما. وضربت مثلا على ذلك بمن يقولون أن المشرك يدخل النار، ويستدلون بقول الله عز وجل ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. هذه الآية بينت أنها تفهم في ضوء قول الله عز وجل في سورة الفرقان والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. كما قال العلماء تبدل الخيانة إلى أمانة، لأنه رجع خائفا، رجع خشية لله. تبدل الخيانة إلى أمانة، يبدل الكذب إلى صدق، تبدل السيئات إلى حسنات، فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. وذكرت أمثلة كثيرة لا داعي لإعادتها. فالوسطية هي منهج الإسلام الحقيقي الذي دعا إليه النبي وأقر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه عليه. الأمر الثاني أو النقطة الثانية أتوجه بالشكر الحار الجزيل. فأنا شعرت والله كأني في بيتي، كأني في بلدي، لأن عندي قناعة شخصية أن بلاد المسلمين واحدة، أن بلاد المسلمين واحدة، لأن المسلمين أخوة كما تعلمون، إنما المؤمنون أخوة. فشعرت كأني في بيتي وفي بلدي. فأشكركم جميعا على هذه الحفاوة
البالغة، وهذا يعني الاستقبال الحار. أشكر مدير المدرسة يعني بدون ذكر أسماء أحد حتى لا أنسى، فكلكم جميعا يعني على العين وعلى الرأس، ونحبكم جميعا المسؤولين عن المدرسة والمدرسين والطلاب. وأسأل الله عز وجل بحق طاعته ببركة طاعته في الصلاة والسلام على سيدنا محمد أن يبارك في أساتذة هذه المدرسة والمسؤولين عنها، وأن يبارك في طلابها، وأن يشرح صدورهم للعلم، وأن يجعلهم دعاة في سبيل الله امتثالا أو تحقيقا لقول الله عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وأكتفي بهذا القدر، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.